ذهابا مع جسد حاصرته الابتلاءات والمحن، فلم يستسلم ولم يرفع الراية البيضاء، بل سار بتحد وثبات مستمرا بمسيرته من الصبا إلى البحر، شاهدا وشهيدا في سبيل ربه عز وجل، لتبقى قضية القدس وأمانة فلسطين راسخة في إثبات أحقيتها، وباسقة في ارتفاع شأنها، وقوية بعزيمة أبنائها. إنه رحمه الله حين سألوه: هل تخشى على حياتك من الموت بعد أن وضعك الصهاينة على رأس قائمة الاغتيالات؟ ماذا قلت يا شيخنا؟ قلت مبتسما: الأعمار بيد الله، ولو أننا نخاف الموت لما فعلنا شيئا، إننا نرجو أن نقتل شهداء، فالشهادة هي عرسنا المنتظر، وعندما يأتي هذا العرس سيكون عيدا لديننا وعقيدتنا. إذا كانت سيرة الشيخ الجليل إمام الجيل وشيخ الانتفاضتين والإمام القائد المؤسس هي سيرة النور والضياء التي يملأ عبقها الزكي القلوب والعقول، وتضيء لنا جنبات المسار والمسير، وتلهمنا العبرة والعظة في خضم بحر التحديات العظام الذي تتلاطم أمواجه العاتية من كل الاتجاهات. ذلك الرجل الخعيب الذي أحيا شعبا وأمة بحكمته الثاقبة وبصيرته العميقة ولسانه الرصين وصوته الخافت وهمته العالية وعزمه المتوقد ونشاطه الملتهب الذي لم يعرف يوما الخور أو التكاسل والتقصير. لقد أسس الإمام الشهيد أحمد ياسين جيلا بأكمله رباه على معاني الرجولة والشجاعة وقيم الوفاء والعطاء وحب الوطن والإيثار، فخرجت الثمار يانعة خطافها لتعبر عن شموخ البناء وروعة الغراس وعمق التجربة التي ملأت سمع العالم وبصره في بضع سنين. الإخوة والأخوات، لقد كانت القضية الفلسطينية في القلب منها قضيتا القدس واللاجئين حية متوقدة في روح القائد وكيان الشيخ الياسين الذي أفنى عمره دفاعا عن القدس والأقصى وحق العودة للتأكيد على حقنا الديني والشرعي والسياسي والتاريخي في القدس والأقصى، وشحذا للهمم والنفوس من أجل تحريره من براثن الاحتلال القاصد، وحق لاجئين في العودة إلى ديارهم السليمة، إلى أرض الآباء والأجداد التي هجروا منها قسرا تحت وطأة الإرهاب والمجازر وشلالات الدماء النازفة. وما حالة العزة والكرامة التي نعيشها اليوم في دفاع مقاومتنا الباسلة عن الأقصى والقدس وأهلها الصامدين إلا أحد الثمار اليانعة لجهد الشيخ الياسين وتربيته الجهادية والوطنية التي صنعت جيلا فريدا يذول بكل شموخ وإباء عن حياض القدس ويشكل سياج الحماية والأمان لأهلها ومقدساتها وهويتها وتاريخها وموروثها الحضاري والإنساني الكبير. علاوة على ذلك، فقد شكل الشيخ ياسين رحمه الله نموذجا متقدما وحالة ريادية في تجسيد الوحدة الوطنية وتكريس آلياتها على أرض الواقع. قد كان داعية الوحدة الوطنية بامتياز رغم الأذى والسلوك القمعي الذي لحق به وبالحركة في أوقات كثيرة.
وكان أحرص ما يكون على وحدة الصف الفلسطيني الداخلي، وأشد ما يكون حفاظاً على حرمة الدم والعرض والمال والمؤسسات والمقدرات الوطنية، والأكثر دفاعاً عن الحريات العامة والخاصة لأبناء شعبنا. ولا يختلف اثنان على أن الشيخ ياسين رحمه الله قد شكل صمام أمان للوضع الفلسطيني الداخلي، وأن كل الخلافات والتناقضات الوطنية كانت تذوب ويتم احتواء تداعياتها أمام حكمة الشيخ ونفاذ بصيرته، وهو ما جعله الدرع الواقي والحصن الحصين للوحدة الوطنية والملاذ الأهم للتوافق الفلسطيني الداخلي بشهادة الجميع. ومن هنا فإننا نؤكد أن أحد أهم أهداف الاحتلال من وراء اغتيال الشيخ ياسين كان ضرب الوحدة الوطنية الفلسطينية عبر اغتيال رجل هذه الوحدة وداعياتها الأصيل، ومنع تبلور حالة فلسطينية موحدة قادرة على رص الصفوف وتوحيد المواقف الوطنية لإنجاز مسيرة التحرير. إن اغتيال الاحتلال الشيخ القعيد أحمد ياسين يعد انتهاكاً صارخاً للقانون الدولي وحقوق الإنسان، ويمثل جريمة حرب تستوجب العقاب والمحاسبة. كما نؤكد للجميع على الجانب الإنساني والاجتماعي في حياته الحافلة بمحبة الناس والتواصل الدائم مع أبناء شعبه، فقد كان الشيخ إنساناً من الطراز الأول، وكان بيته المتواضع مفتوحاً على الدوام، ومثل قبلة لجميع أبناء شعبنا، ولم يخلو من الناس ليل نهار، فكان يقصده الجميع من كل أنحاء القطاع ولم يرد سائلاً قط، بل كان يلبي حاجات الجميع ويعمل على حل مشكلاتهم ومساعدتهم مادياً ومعنوياً. لقد حرص الشيخ ياسين رغم الظروف الصحية العصيبة على تعزيز صلاته الإنسانية وتوثيق على يشاركهم أبناء شعبنا وشرائحه كافة، فكان يزورهم ويشاركهم مناسباتهم في الأفراح والأطراح، ويواسيهم ويشد من أزرهم في الكربات والملمات. كما كان مصلحاً اجتماعياً يقصده المتخاصمون والمتنازعون لحل قضاياهم والاستنارة برأيه السديد وحكمه الرشيد، وكان يعطي من وقته الثمين الكثير للإصلاح بين الناس وتأليف قلوبهم وبناء واقع اجتماعي وإنساني مفعم بقيم الأخوة والتعاون ومعاني الود والوفاء الاجتماعي. كما لا ننسى أن شيخ الإمام أحمد ياسين قد ساهم في بناء الكثير من الجمعيات الخيرية والمراكز الصحية والمساجد والمؤسسات، وخاصة الجامعة الإسلامية. إن هذا الموروث العظيم لرجل صبغ القول بالعمل وصنع المجد بالبذل والعرق وساق بدمه وشهادته الإمضاء الأخير لحبه لأرضه ووطنه، ليدعونا أن نحمل لواءه بكل شموخ والمضي في طريقه بكل ثبات. وأمام هذا المنهج القويم تسير مؤسسة الشيخ أحمد ياسين الدولية في جملة من برامجها وبواكير أعمالها، والتي نعلن اليوم عن ذكراها وذاكرتها، لتشمل مواضيع ثقافية ونشاطات إبداعية. من هنا فإن هذه الفعاليات التي تجيء في ذكرى استشهاد الشيخ الياسين
تشكل عنوان وفاء لهذا الرجل العظيم والإمام الجليل الذي ترك آثاراً رائعة وبصمات مشرقة وجدت تجسيداتها في جيل القرآن والجهاد والعقيدة الذي يحمل أمانة الدفاع عن ثوابت قضيتنا وحقوق شعبنا في فلسطين، ولا زال يرفع لواء التصدي للمشروع والمخططات الصهيونية على أرضنا المباركة. وفي ضوء هذه اللوحة المشرقة فإننا نؤكد مضينا بكل عزم وإرادة من خلف لواء الشيخ المجاهد أحمد ياسين، ونتقدم بالشكر الجزيل للأخ الدكتور إسماعيل هنية رئيس حركة حماس والرئيس الفخري للمؤسسة على دعمه المتواصل لها. وكما نشكر كل إخواننا في العالم العربي والإسلامي من مجلس الأمناء والهيئة الإدارية على إرادتهم الثابتة ومنهجهم المستنير في أداء واجب نشر ميراث وتراث الشيخ الياسين. ونخص بالشكر الأخ الحبيب الأستاذ ناصر برهوم رئيس الهيئة الإدارية. وقد كنا خلال الأيام الماضية ابتداء من شهر مارس حتى يومنا هذا في سلسلة الفعاليات المتواصلة والمتصلة الياسين ذكرى وذاكرة لتضع بصماتها المتميزة وللعام الرابع على التوالي في احتفالية هذه المناسبة، والتي شارك فيها عدد كبير من الباحثين والشعراء من العالم العربي والإسلامي لتأكيد الانتماء لذكر الشيخ ومنهجه، ليبقى اسم فلسطين في سماء المجد وتبقى ذكرى شهدائها في قلوب الشعب لاهجة لله تعالى لهم بالرحمة والقبول. ولأسرانا البواسل بالتحايا والتقدير مع أهل ووعد ببذل الجهد ودفع الثمن حتى الحرية بإذن الله، والدعاء لجرحانا بالشفاء العاجل. سلام عليك شيخنا، سلام عليك شيخنا في الأولين والآخرين، وإلى أن نلقاك بإذن الله في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. عاشت فلسطين حرة أبية، عاش شعبنا الأبي البطل، عاشت أمتنا العربية والإسلامية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.